انا ما قصرت بس من بقيت وياك، المثلك كان يحلم يوقف بصفي. هذا هو بيت قصير بس اكو تناقض بالموضوع. تعال ارجع متشفك عليه بسا، تعال ارجع متشفك عليه بساع، والزم روحي لا تطلع، انا بوجهك اصير زين، دوا الدكتور ما ينفع. تعال بسرعة ملك الموت، تعال بسرعة ملك الموت، اجاني البارحة مقبع، تعالوا شوف قلبي شبيه مثل هدم المجد مرقع ترقع. تعال ارجع، تعال ارجع ان شاء الله. ما مجتمعة بعيوني واهلها، رهنت الروح بس لها واهلها، اهل الما رضوا، انا اهل الما رضوا بيها واهلها، يهود تقول رايدها البنية. ماي فيصل ماي. الشاعر شو يقول؟ يقول دخلت المحكمة مقيد جفوف وعين، دخلت المحكمة مقيد جفوف وعين، نشدت اليم شنو التهمة فهموني، دخلت المحكمة مقيد جفوف وعين، نشدت اللي بصفي شنهي التهمة فهموني، قالوا لي اللي يعذب روحه موش انسان، قلت والله صحيح بسرعة عدموني. هو يقول لهم عدموني، هو يريد الله العظيم. اخ اخ يا مكساخ، قول قول ما عندك.